الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، للمحاضرة الخامسة في شرح متن عقيدة أطراب القصائد في علم الرسم للإمام الشاطبي رحمه الله. قال رحمه الله: واعلم بأن كتاب الله خص بما تاه البرية عن إتيانه ظهرا. الشيخ هنا بيتكلم أن القرآن فيه إعجازات كثيرة، وهذه الإعجازات لم يستطع ولم يقدر الناس سواء كانوا متناصرين أو متعاضدين، لما تسأل الأدباء والشعراء وغيرهم أن يأتوا أو يأتوا بمثل القرآن، أو يأتوا بآية من القرآن أو بسورة من القرآن، أو أن يعارضوا هذا القرآن، لعاجزهم عن ذلك، لعاجز هؤلاء مهما بلغت قدرتهم وإمكانياتهم في الشعر والأدب والنثر وغيره، لكنهم والبلاغة لم يستطيعوا أن يأتوا بمثل هذا القرآن ويعارضوا هذا القرآن. طبعا احنا لما تذكروا إن كلام بعض الصحابة وهم قبل أن يسلموا، زي عمرو بن العاص مثلا، لما نزلت سورة العصر قالوا لو نزلت وحدها لكفت. ولما سمع مسيلمة وهو يعارض القرآن ويقول له الفيل وما أدراك ما الفيل، مش ذي خرطوم طويل، مش قال له إنك تعلم أني أعلم أنك كذاب. فهنا لم يعجب عمرو كلام مسيلمة، ما عجبوش، قال له الكلام ده مش ده لا يوازي ده الكلام ده مش في قوة الكلام ده، مش في بلاغة الكلام ده اللي النبي صلى الله عليه وسلم بيأتي بيه شيء غير اللي انت بتتكلم بيه خالص. الكلام ده كلام عادي، بل ان اقل من العادي. الناس نفسها لا يعجبها هذا الكلام، لكن ده الكلام ده معجز، يؤثر في الناس ويغير فيهم شيء. وكذلك لو نرى او ننظر الى كلام عتبة بن ربيعة لما سمع نفسه قال عليه سورة فصلت، قالوا لقد جئت بوجه غير الذي ذهبت به. الوليد بن المغيرة لما سمع القرآن قال إن له لحلاوة عليه لطلاوة، إن أسفله لمغدق، إن أعلاه لمثمر. فهنا الكلام ده كله يبين أنهم وضح لهم إعجاز القرآن، وضح الإعجاز الذي في القرآن، وضح لهم أن القرآن ليس ككلام البشر. وهنا بيقول لي لو كان الشاطبي البيت ده لو كان غيروا أو ذكروا بطريقة تانية كان أفضل، لو قال خص القرآن بإعجاز البلاغة مع فصاحة كلا عنها ألسن الظهر. لو خص القرآن بإعجاز البلاغة مع فصاحة كلا عنها ألسن الظهر، كان أتى بالمقصود وأزال العموم. كان أولى، هذا البيت كان أولى من البيت اللي وضعه. واحنا بنرد على المدعي، اما رد على المدعي بيكون له طريقتين. الطريقه الاولى في رد على المدعي، وهي لو انا مؤمن بكلامه هعمل هجيب الادله على صحه كلامه، مش كده؟ ولو انا مشكك في كلامي هجيب ادله على بطلان كلامي، مش كده؟ فالشاطبي هنا لتشكيكه في كلامهم أتى بأدلة على نقد كلامه. بدأ يتكلم بقى نقد الكلام، الكلام بتاعهم باطل ليه؟ وبدأ يضع الأدلة على نقد كلامه. فسلك الناظم الطريق الثاني، هو الطريق طريق اتيان بالأدلة على بطلان مزاعم هؤلاء. وهنا بيقول لي كان الإمام أبو حنيفة كان يجيز قراءة القرآن بالفارسية، وكان الصاحبان اللي هو تلامذة أبو حنيفة يقولون إذا عجز القارئ عن الاتيان أو القراءة بالعربية، كان أبو حنيفة كان بيجيز عجز ولا لا. لو احنا نظرنا للقولين دول نجد ان القرآن اعجازه فين؟ في معانيه، مش كده؟
مش كده؟ الإعجاز إيه؟ في معناه، مش في لفظه فقط. الإعجاز في معناه، عشان اللي يخليه يجيز بالفارسية يبقى هنا إيه؟ المعنى هو الذي إن الفارسية ده هيعمل إيه؟ هو هيأتي بمعنى مقابل للمعنى في العربية، مش كده؟ فاللي خلاه أجاز ذلك إمام زي الإمام حنيفة، هو يعتبر من كبار الفقهاء ده، إن هو يعلم أن إعجاز القرآن ليس في إيه؟ في لفظ، إنما في إيه؟ في معنى. قال الشاطبي: من قال صرفتهم مع حث نصرتهم وفر الدواعي فلم يستنصر النصر، كم من بدائع لم توجد بلاغتها إلا لديه وكم طول الزمان ترى. الناس اللي بتقول إن إعجاز القرآن نتيجة إن الله عز وجل صرف قدرة هؤلاء على الإتيان بمثله، وصل كده؟ يعني هم كان ممكن يجيبوا، لكن الله عز وجل هو الذي صرف قدرته. فهنا بيقولوا إيه؟ بيقولوا إن هنا إن هو المشكلة إن الله عز وجل إيه؟ صرف قدرة العرب عن معارضته. وطبعا ده كلام إيه؟ ده إيه؟ كلام مش صحيح. ليه؟ لأن صرف يبقى هم كان عندهم استطاعة يجيبوا زيه، كانوا استطاعوا يتكلموا بكلام كالقرآن، يبقى إذا كان في كلامهم من هو في قوة القرآن قبل القرآن، مش كده؟ شعرا ونثرا. الكلام ده كلام غير صحيح. ليه؟ إن القرآن ليس إعجازه في إيه؟ في صرف قدرة العرب عن الإتيان بمثل، إنما إعجازه إن هم لم يستطيعوا أن يأتوا بمثله لأنهم إيه؟ لا يستطيعون ذلك، مش الله عز وجل هو الذي منعهم من ذلك، لا هم يستطيعون أصلا، هم من إعجازه وبلاغته إنهم لا يستطيعوا ذلك. فلو كان كلام العرب في أثناء نثرهم نظمهم في خطابهم وسائلهم كلام يماثل القرآن في الفصاحة قدر أقصر صورة كده مفيش تحدي كده، صح؟ مفيش تحدي، يبقى الله لما يتحداهم بقى يبقى هم عندهم القدرة، كان عندهم مثل القرآن وطبعا ده ينتفي به، خلاص ينتفي الكلام ده، ينتفي به هذا لازم ينتفي فينتفي ايه؟ ملزوم ولو كان كذلك لكان القرآن كالتوراة والإنجيل وكالكلام المسترسل ولا يحتاج إلى ما فيه من الأساليب العجيبة. ليه؟ لأن عجزهم عن مثله أبلغ من المعجزة، أبلغ في المعجزة إن عجزهم عن ذلك أبلغ في المعجزة يبقى إيه إن هم المعجزة هنا إن هو عاجز عن الإتيان بمثله، ولا المعجزة إن الله عز وجل هو الذي لم يمنع أو الذي منعه أن يأتي بمثله؟ دي مش معجزة، لو منع الله عز وجل مش معجزة. لكن المعجزة إن أنا يكون عندي قدرة لكن أنا مش عارف، مش قادر، إن أنا مش أنا حد منعني إن أنا أعمل، لا ده أنا عندي كل أدوات البلاغة والنحو والصرف والنثر والشعر، لكن أنا لم أستطيع، اللي معايا ده ضعيف قصاد الإيه؟ قصاد الأمر الآخر. اللي معايا ده ما ينفعش يحاكي، ما ينفعش يأتي زي بالأمر ده. مش أنا حد كبل إيديا اللي أنا أمنع، اللي أنا ما أقدرش أعمل كده يبقى أنا كان عندي القدرة لكن كبلت لا ده كلام كده كلام باطل. بيقول لي ولو صح هذا لكان تعجب العرب من حدوث عجزهم لا من فصاحتهم. العرب كانت تعجبت ايه؟ من عجزهم هم، مش من فصاحة القرآن. لكن هو بالنسبة لهم مش لا عادي، كلام ايه؟ زي كلامنا، لكن احنا مكبلين مش قادرين نجيبه زيه. يبقى كان الإعجاز عندهم هنا ايه؟ ان هم مكبلين، مش الإعجاز اللي هو ايه؟ ان هو القرآن فصيح وهم ما عندهمش القدرة ان هم يحاكوه. ومن يقل بعلوم الغيب معجزه فلم ترى عينه عينا ولا أثرا. البعض بقى قال لي ايه؟ قال لي القرآن معجز ليه؟ عشان بيتكلم عن الغيب، عشان بيذكر أحداث غيبية احنا ما بنعرفش نتكلم عنها، نذكر حاجات هتحدث بعد سنين
وحاجات حدثت قبل ذلك، شيء لما القرآن نزل اقتربت الساعة وانشق القمر مثلا، مش كده؟ فهو بيتكلم بقى على أحداث غيبية احنا مش هنعرفه ايه، عشان كده هو معجز. إعجازه في إيه؟ كلامه عن الغيب، واحنا الغيب ده بالنسبة لنا شيء ايه؟ لا نعرفه شيء. فرب الشيطان يقول لهم إن الغيوب بإذن الله جارية مدى الزمان على سبل جلت صورا. بيقول لي كلامهم ده باطل أو فاسد من إيه؟ من وجهين. الأول إن الغيوب جارية يعني مدى الزمان، شيء الغيوب هنا يقال اشتمل على غيوب تظهر في كل وقت، يعني نجد إن العلماء يكتشفوا كل شيء، يكتشفوا اكتشافات ويجدوها في القرآن، شيء يكتشفوا أشياء يجدوها في القرآن، شيء. فهنا ده يبين لهم إيه؟ إن القرآن معجز على مدى الزمان وليس إيه؟ ليس في وقته. لا، ده احنا كل العلم يتقدم يجد أشياء إيه؟ أشياء القرآن ذكرها شيء وإيه؟ وهم كانوا لا يعرفونها، لما عرفوها وجدوها في القرآن. وكان قبل كده لما كان يذكر الحاجات دي ما كانش عنده علم محيط بيها، فكان يذكر إيه؟ يذكرها مجملة. لكن لما أصبح العلم وصل إلى هذه الأشياء ووجدناها في القرآن بين تفصيل هذه الأشياء. والثاني المشار إليه بقوله على سبل أي على طرق حصلت في بعض الصور، شيء. وتقول أن الإخبار عن الغيب جاء في بعض صور القرآن الكريم، شيء. واكتفى عنهم بمعارضة صورة غير معينة، فلو كان كذلك لعارضوه بقدر أقصر صورة، شيء. إن هو الغيب عندي مش في كل القرآن في غيب، مش في كل صور القرآن، في صور كتير ما فيهاش غيبيات. طب هذه الصور اللي ليس فيها غيبيات، طب ما تعارضوا الصور اللي ما فيهاش غيبيات. انتوا بتقولوا ايه؟ احنا الاعجاز في الغيب. بتقولوا الاعجاز عندي في الغيب. طب احنا هل القرآن كله في كل صور وكل ايات يشتمل على غيبيات؟ لا، في ايات ايه؟ في ايات طلاق وآيات زواج وآيات قصص، كل ده غيبيات؟ مش غيبيات. وإذا طلقتم النساء فبلغنا، طب ده غيبيات؟ فين الغيب اللي فيه؟ ماشي مثلا. طب حاكوا بقى لإيه الذي ليس فيه غيب؟ ومن يقل بكلام الله طالبهم لم يحلو في العلم وردا لا ولا صدرا، ما لا يطاق في تعيين كلفته وجائز وقوع عضلة البصرة. القول الرابع عندهم بيقولوا ايه؟ أن كلام الله عز وجل إعجاز كوني كلام الله تعالى لم يستقم. بيقول القول الرابع المفهوم من قوله ومن يقل بكلام الله أي من قال إعجازه كونه كلام الله تعالى، يعني الناس بتقول إن الإعجاز هنا اللي كونه كلام الله عز وجل، فلو كان مش كلام الله عز وجل لم يكن إيه؟ معجز. يبقى هنا فساد بقى قولهم ده على إيه؟ يقول لي أول حاجة الشاطبي رد يقول إيه؟ ما لا يطاق أي الحكم الذي لا يقدر المكلف على فعله حرف عقول العارفين بمدارك الاستنباط في تجويزه وحصوله. يبقى بيقول لي هنا الشاطبي بيقول لي إن كون كلام الله عز وجل هنا لا يطاق شيء، ولا يقدر أحد على من المكلفين مهما بلغت عقله وما وصل على إيه؟ على الاستنباط وعلى وصول إلى قدرة الله عز وجل وعلى وصول إلى كلام الله عز وجل. وبيقول لي لو كان كلام الله عز وجل لزم المحال عند من لا يجيز تكليف ما لا يطاق. يعني إيه؟ يعني كده لو هو عشان هو كلام الله عز وجل، البعض اللي بيقول إن الإنسان الله عز وجل لا يكلف الإنسان ما لا يطيق، يعني في الحالة دي كده هنا الله عز وجل بيكلفهم ما لا يطيقون.
ان هو يطلب منهم ان ياتوا بكلام شبه كلامي، وطبعا هو ايه هم لا يطيقون ذلك، فكده بيكلفهم ايه بيكلفهم ما لا يطيقون شيء. ولو كان كذلك لزم التناقض عند من يجيزه، وهو ايه الحسن لقوله تعالى ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به شيء. يجيب عن ذلك بأن بجواز الدعاء بما لولاه لحصل وبان المراد التام للعجز شيء، أو الشاق المقارن للعجز شيء. بيقول لي هنا بيقول لي جوابه هنا لو كده لو حصل ذلك يبقى هنا ثبت الايه مشقتهم عن الاتيان او عجزهم عن الاتيان بذلك شيء. وطبعا الكلام ده كده الكلام ده محل نظر بين الغزالي والحسن الشافعي، كل واحد منهم له رؤيه شيء. الكلام ده كله محل نظر شيء. الله عز وجل الله عز وجل انزل القرآن وتحدى به العرب شيء ان ياتوا بمثل القرآن، بل انزله بلغتهم، وذلك لقوه التحدي شيء. لو نزل بغير لغتهم لما يتحداهم، لكن يتحداهم بإنزاله بلغتهم. لله در الذي تأليف معجزه والانتصال له قد أوضح الغرر. هذا الشيخ بيقول لي لله أصل العالم الذي تضيف المعجزة والانتصال للقرآن شيء. هو الشيخ هنا بيتكلم على أحد علماء القرآن. هذا العالم ألف كتابا في الرد على مزاعم وشبهات المشككين في القرآن، وكتاب الانتصار للباقلاني. الباقلاني في هذا الكتاب شيء رد فيه على كثير من الشبهات. الكتاب ده من أعجب الكتب شيء، كتاب رائع جدا من الباقلاني، رد فيه على شبهات المشككين في القرآن، كان يعرض الشبهة ثم يرد على تلك الشبهة شيء. فالشاطبي هنا بيبين قيمة هذا الكتاب، أن هذا الرجل شيء بتأليفه لهذا الكتاب رد على كثير من الشبه، سواء كانت شبهة في القرآن أو في القراءات أو في غير ذلك شيء. كثير من الناس سواء كان بقى من فرق الضالة أو غير المسلمين كان لهم بيطعنوا في القرآن بشبهة معينة شيء. فالإمام باقلاني بدأ يفند تلك الشبهة ويرد عليها إما كان بالعقل يرد بالعقل أو يرد بأقوال العلماء أو النقل وغيره شيء. طبعا باقلاني كان من الناس الكثيرة جدا التي كان لها مناظرات كثيرة جدا شيء مع بعض الفرق الضالة وبعض غير المسلمين. ولم يزل حفظه بين الصحابة في علا حياة رسول الله مبتدرا. بيقول لي ان البعض بقى هنا من ضمن الشبهة التي تطعن في القرآن ان الصحابة يقول لك الصحابة ما كانوش حافظين القرآن في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. نقول له الكلام ده كلام باطل اصلا. مين قال كده؟ مين قال الصحابة مش حافظين القرآن؟ لا، الصحابة كان الآيات بتنزل ويحفظوها. كثير من الصحابة كانوا حفظا للقرآن. نفس لما أرسل في إحدى الغزوات لما جاء بعض الناس تطلب من يعلمهم القرآن، فأرسل معهم 70 من القراء فقتلوهم، مش كده؟ وأرسل في خلفهم غزوة لهؤلاء القوم اللي قتلوا القراء، قتلوا 70 من القراء. ودول كانوا قراء، والقراء دول كانوا بيعملوا ايه؟ كانوا حافظين القرآن، والقراء دول ما كانوش من كبار الصحابة، فما بالك بكبار الصحابة كمان. يعني دول ما كانش أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعبد الله بن مسعود، مش كده؟ كان 70 من القراء، فأرسلهم النبي صلى الله عليه وسلم لتعليم هؤلاء القرآن فقتلوهم. فأرسل في اثنين تقريبا خالد بن الوليد فحاربهم. فالمقصد هنا ان كان في فعلا في حياة النبي صلى الله عليه وسلم كثير من الصحابة يحفظ القرآن. كان النبي صلى الله عليه وسلم ذكر بعض الناس، سالم بن عبد الله، وذكر زيد بن ثابت وأبي بن كعب وعبد الله بن مسعود وأبو موسى الأشعري، ذكرهم النبي صلى الله عليه وسلم في حياته. غير ذلك وغيرهم كثير. أسانيد القرآن عندي كبار الصحابة فيه، عمر وعثمان وعلي مش موجودين كلهم في أسانيد القرآن، وعبد الله بن مسعود وزيد بن ثابت وأبي بن كعب وعبد الله بن عباس، كل دول كانوا من الصحابة، كانوا صحابة. فمن قال بأن الصحابة لم تحفظ القرآن
من الذي حفظ القرآن؟ زيد بن ثابت لما جمع القرآن جمعه من الصدور ومن الايه؟ ومن الرقاع والعسل والنخيل، لكن الصدور كانت موجودة، مش جمعه بس من المكتوبات، لا، وكان في الصدور موجودة. حتى هو الآية الأخيرة قال إني كنت أحفظ آية كان يقرأها النبي صلى الله عليه وسلم في سورة التوبة: لقد جاءكم رسول من أنفسكم. فظل يبحث حتى وجدها عند ايه؟ عند أحد الصحابة. يبقى هي ايه؟ كان يحفظ آية، وكان بيدور بقى على ايه؟ على تقرير لحفظه اللي هو ايه؟ كتابة هذه الآية. كان مش بيدور على الآية مين حافظ آية تعالوا قولوا لي مين حافظ، لا، كان بيدور على التقرير يقرر به ان الآية دي موجودة بالكتابة. وكل عام على جبريل يعرضه، وقيل آخر عام عرضتين قرأ. ده بيذكر الأحاديث التي ذكرت في النبي صلى الله عليه وسلم كان ايه؟ يعرض القرآن كل عام مرة على جبريل، وفي العام الذي قبض فيه عرضه مرتين حتى قال وإني لأظنه إيه؟ قرب أجلي. مثلا قال إيه؟ وإني لأظن ذلك قرب أجلي. إن اليمامة أهواها مسيلمة الكذاب في زمن الصديق إذ خسر، وبعد بأس شديد حان مصرعه، وكان بأسا على القراء مستعرا. مسيلمة الكذاب من ادعى النبوة في حياة النبي صلى الله عليه وسلم، ده من الناس اللي ادعى النبوة في حياة النبي صلى الله عليه وسلم، حتى كان ادعى هو وامرأة أخرى اسمها سجاع وتزوجها. مسيلمة تزوج سجاع دي شيء بقى هو عشان هو يبقى هو نبي وهي نبية، فتزوج هذه المرأة. كان أظن كان 3 أو 4 ادعوا. كان أسود العنسي ومسيلمة. أسود العنسي رجع في آخر حياته وتاب وإيه وحسن الإسلام. أما مسيلمة وسجاع فقيل إن هم إيه لم يرجع عن ذلك، وقتل مسيلمة فيه. مسيلمة أتى النبي صلى الله عليه وسلم مع وفد أبي حنيفة اللي هو وفد اليمامة. اليمامة دي سميت اليمامة ليه؟ سميت اليمامة كان عندهم امرأة كانت ترى من مسافة طويلة جدا، كانوا يسمونها زرقاء اليمامة. المرأة دي كانت ترى من على بعد مسافة طويلة فلما كبرت خرجت في ذات يوم فنظرت فرأت ايه؟ رأت كان أحد أو بعض القوم أتوا لغزو قومها، فلكنهم ايه علموا أنها ترى أو تبصر من بعد، فكل واحد منهم ايه أخذ شجرة اختفى بها، فقالت يأتيكم الشجر. قالت لقومها يأتيكم الشجر، فقالوا خرفت يعني ايه ده ايه كبرت وخرفت بقى فصبحهم القوم. لقوا نفسهم الصبح ايه هم مش مستعدين بقى الحرب، فقتلوا منهم الكثير واخذوا هذه المرأة وقالوا انهم ايه اللي هو الغزال، اخذوا هذه المرأة وفقعوا عينها عشان خاطر ايه ما تبصرش تاني بقى خلاص. اخذوا عينيها الاثنين حتى قيل ان هم ايه ظلوا يبحثون ايه السبب اللي خلاها تبصر المسافه البعيده دي، فوجدوا ايه الاسود في عينها، انها كانت تضع الكحل كثير في عينها، وده كان ايه ليه اثر على قوه بصرها. المهم فلما قتلوها سميت هذه القريه باليمامه بالنسبه لهذه المراه وسميت ايه؟ سميت ايه؟ بزرقاء اليمن. المرأة كان اسمها يمامة فسميت ايه؟ اليمن. المهم فمسيلمة أتى مع وفد بني حنيفة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهم ايه؟ مسلمون. فقال للنبي صلى الله عليه وسلم يا محمد إني قد أشركت معك ولكن قريش ايه؟ قوم يعتدون، يعني أنا خلاص أنا خلي بالك أنا جالي الايه؟ جبريل أنا كمان وانا بقيت انا وانت مع بعض بين احنا 2 انبياء، بس انتوا ايه عندكم ايه اعتداء فالنبي صلى الله عليه وسلم ايه يعني نهروا عن ذلك ورجع. فلما رجع الى قومه راح ارسل ايه كتاب من السنه بيقولوا ايه انا بقى جالي بقى جبريل بالايه بالايات زي ما جالك بالظبط، وراجع ارسل ارد عليه بتكذيبه.
فخبى كتاب النبي صلى الله عليه وسلم وكتب كتابا آخر قال فيه إن إن النبي صلى الله عليه وسلم يبين إن هو أصبح شريكا له في في النبوة. وتبعه قومه ولم يتبعوه إيمانا به، إنما اتبعوه حميا. يعني بني حنيفة اتبعت مسيلمة حميا، ما اتبعتوش إيمانا. حتى قيل إن ثواب بن أثال تقريبا أنشد أبيات، فقال له مسيلمة ترجع ولا تمحك فإنك في الأمر لم تشرك، كذبت على الله في وحي، هواك هوى الأحمق الأنوق، فما في السماء لك من مصعد ولا لك في الأرض من مبرك، من مصعدي وما لك ولا لك في الأرض من مبرك. فهنا ده كان ثمان بن أثال تذكرون اللي هو النبي صلى الله عليه وسلم كان ربط في سارية المسجد 3 أيام، كان من سيد بني حنيفة ففي اليوم الثالث أسلم ورجع إلى قومه يدعوهم إلى الإسلام. فالمهم فلما ظهر مسيلمة ثمامة دعا مسيلمة أو نهر مسيلمة وانشد له شعرا يبين له فساد قوله وأنه كذاب. فبعدما حتى قيل أن مسيلمة صلى الله عليه وسلم أرسل له أحد الصحابة بالكتاب، مسيلمة قتل الصحابة. تذكرون الصحابي اللي قال تشهد أني رسول الله، قال إن في أذني إن أذني صماء لا تسمع ما تقول، قال تشهد محمد رسول، قال نعم، فيقطع منه حتى بدأ يقطع من جسمه حتى قتله. بس مش متذكر اسم الصحابي، أظن اسمه يا ربي مش متذكر. المهم فبعد طبعا مسيلمة بقى قعد بقى كل ما تنزل آية سورة يبتدي يعمل يألف فقال بقى والحصدات حصدة والزرعات زرعة والطحنات طحنة مثلا يألف 2000 وما أدراك ما الفيل ذو خرطوم طويل وهكذا بدأ يألف كل ما ينزل حاجة يرجع على وزنها يعمل يألف يقول نزلت رجعنا عليها زي ما نزلت عليه فالمهم فكان حتى قومه كانوا يعلمون أنه كذاب، ولكنهم كانوا كان عندهم حمية فلذلك كانوا ينصرون على مسيلمة حمية. فبعد فترة السلام بدأ مسيلمة خلاص بقى خلاص هو المتبقي عايز يظهر على الناس، فأرسل إليه أبو بكر جيشا بقيادة خالد بن الوليد لمحاربته. وكان الأمر عنيف شديد، إن بني حنيفة كانت بتقاتل بقوة غير عادية، نصرة مذهبي أو نصرة فلما حتى قيل إن الأمر اشتد على الصحابة، ف بني حنيفة أغلقوا على نفسهم حديقة، فقام أحد الصحابة وقال لهم أقذفوني من فوق السور، فقذفوه وهذا الصحابي كان البراء بن عازب براء بن عازب براء بن مالك، فقذفوه فحاربهم حتى فتح الباب وانتصر المسلمون وقتل مسيلمة. دي كانت في خلافة. كان بقى الأثر الذي ظهر في بعد هذه المعركة وقتل كثير من القراء. دي المشكلة اللي حصلت عندنا بعد هذه المعركة قتل. وكذلك كان في الوقت ده كان أبو بكر كان بيقاتل كمان مناع الزكاة، فالقراء قتل منهم الكثير في حرب اليمامة وفي حروب مناع الزكاة. فلذلك خشي عمر على ضياع القرآن، فذهب لأبي بكر وطلب منه أن يجمع القرآن. نادى أبا بكر الفاروق خفت على القراء فالدارك القرآن مستطرا. يبقى من اللي نادى؟ الفاروق. يبقى الذي طلب جمع القرآن هو الفاروق. وكان أبو بكر في صدر شيء من ذلك،
فلازال عمر يلح عليه ويوضح له حتى انشرح صدر أبي بكر لهذا الأمر ووافق على ذلك. ثم أرسلوا إلى زيد. وهنا يقولوا إيه السبب؟ ما زيد ده كان واحد من آلاف الصحابة موجودين. قالوا إن زيد كان فيه ميزات خاصة عن غيره من الصحابة. أولا كان من كتبة الوحي، يعني زيد كان من الذين يكتبون الوحي. تاني حاجة كان من حفظة القرآن، والنبي صلى الله عليه وسلم ذكر إيه حفظ زيد للقرآن. ثالث حاجة إن زيد حضر العرضة الأخيرة، إن هو إيه كان موجود في العرضة الأخيرة للنبي صلى الله عليه وسلم، فلذلك يعلم إيه ما نسخ وما زيد في القرآن. إن بعض الصحابة كان خارج المدينة في الوقت ده فلم يصل إليه العرضة الأخيرة، لذلك إيه كان عنده بعض الآيات نسخت وهو لا يعلم، أو بعض الآيات التي نزلت وهو لا يعلم، فلذلك إيه اختاروا زيد لهذه الأسباب. قال أبو بكر لزيد إنك شاب عاقل لا نتهمك، قد كنت تكتب الوحي للرسول صلى الله عليه وسلم فاكتبه. قال زيد فوالله لو كلفوني نقل جبل من الجبال ما كان أثقل علي منه. ولا زالوا مع زيد حتى إيه حتى انشرح صدر زيد. قال لي فأجمعوا جمعه في الصحف واعتمدوا زيد بن ثابت العدل الرضا نظر، فقام فيه بعون الله يجمعه بالنصح والجد والحزم الذي بهر من كل أوجهه حتى استتم له بالأحرف السبعة العالية كما اشتهر. فيقول هنا بدأ زيد يجمع القرآن في الصحف إلى صحف أبي بكر. طبعا هو هنا ذكر بعض مواصفات زيد اللي هو إيه العدل الذي ارتضوه لكتابة القرآن. فهو الذي كان إيه يكتب الوحي النبي صلى الله عليه وسلم، وكان كما قال أبو بكر كان لا نتهمك بشيء، أنت إيه لم تتغير في حياة النبي صلى الله عليه وسلم ولا بعده فأنت لا زلت على إيه ما كنت عليه مع النبي صلى الله عليه وسلم. عشان كده بيقول لا نتهمك، أنت إيه ما حصلش فيك تغيير، لا تغيرت في وقت حياة النبي صلى الله عليه وسلم زي بعض مثلا المنافقين أو غير، أو لم تتغير بعد حياة النبي صلى الله عليه وسلم كمانع الزكاة وغيرهم الذين شككوا بعد النبي صلى الله عليه وسلم. في ناس رجعت عن الإسلام إنهم كنا النبي صلى الله عليه وسلم طالما مات خلاص احنا كنا نؤمن بالنبي صلى الله عليه وسلم، فلما مات رجعوا وانحرفوا فأنت بتقول أنت ما تغيرتش لا في حياة النبي صلى الله عليه وسلم ولا بعده فلذلك وصفه بالعدل. فكان زيد يتتبع القرآن من الرقاع والعسب واللخاف ومن صدور الرجال. فهو الأصل كان عندنا في الجمع كان صدور الرجال ثم ما يوافق هذه الصدور. وكان من الأشياء اللي كان عمر مع زيد في الجمع. ليه؟ عشان خاطر عمر كان معاه بحيث اللي هم كل آية تكتب هذه الآية يكون اجتمع عليها أكثر من صحابه، ما يكونش واحد انفرد بيها. لدرجة إن زيد ترك آيات كانت عند عمر. ليه؟ لأن عمر انفرد بيها زي آيات الشيخ والشيخة وغيرها. ليه عمر انفرد بيها؟ لا ما كانش معاه موافق. يبقى هنا احتاجوا يكون إلا الآية بتاعت سورة التوبة دي، لأن هذا الصحابي كان السلام حكم بأن شهادته مثله اللي هو شهادة النبي صلى الله عليه وسلم لما اشترى البعير وكان الرجل الذي باع النبي صلى الله عليه وسلم البعير قال والله ما بعتك ائتي لي بشهيد. فقال هذا الصحابي أنا أشهد أن النبي صلى الله عليه وسلم اشترى منك البعير. فقال الرسول قال بما يعني انت شفت قال له رسول الله إني أؤمن بأنك رسول الله وأنك لا تكذب، فلذلك إذا قلت اشتريت فأنت اشتريت. نفسه جعل شهادته بشهادة رجل. فأمسك الصحف الصديقة ثم إلى الفاروق أسلم لما قضى العمر. يبقى أبو بكر بعد ما كتب المصحف في الصحف ظلت عند أبي بكر طول حياة أبي بكر حتى توفي. فلما توفي وكانت آلة الخلافة إلى عمر آل المصحف إلى عمر، فظل عند عمر حتى توفي عمر. بعد ذلك
انتقل إلى حفصة، وعند حفصة كانت بعده شيء. ودي هنا إيه هنصل لغاية هذا البيت، وإن شاء الله المرة القادمة إن شاء الله نكمل بقى إيه جمع عثمان للخليفة. احنا كده النهاردة كان عندنا بعض الأشياء. أول حاجة الشاطبي ذكر شبهات التي ذكرها المعارضون للقرآن شيء، وهي إعجاز القرآن إما بصرف الله عز وجل قدرة الكفار عن الاتيان بمثله، والشاطبي رد على ذلك شيء، أو بغيره من الأشياء التي ذكروها، زي قالوا إن إعجازه إن هو في غيبيات شيء، ورد الشاطبي برضه على ذلك شيء. قالوا إعجاز إن هو كلام الله عز وجل، لما كانش كلامه كنا جبنا زيه شيء، ورد الشاطبي شيء. ثم بعد ذلك بدأ الشاطبي يتكلم على الأسباب التي دعت إلى كتابة المصحف شيء، وهي قتل كثير من القراء في الحروب التي دارت بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم شيء. وبعد ذلك بدأ يتكلم على كيفية جمع القرآن في صحف أبو بكر، وانتهى إلى أنه جمع القرآن. طبعا هنا بين الشاطبي أن جمع أبي بكر كان جمع القراءات، فحتى هو ذكر أنه هو جمع الأحرف السبعة شيء، وليس القراءات السبعة أو العشرة الموجودة، لا هو جمع الأحرف السبعة، أي الأحرف التي كانت موجودة عند الصحابة زي ما ذكرنا في المرة السابقة، اختلاف عمر وهشام، واختلاف أبي وغيره، واختلاف غير من الصحابة مع بعضهم، دي كلها ورد نفس السلام أن القرآن نزل على 7 أحرف. فكان جمع أبي بكر كان جمع قراءات، يعني جمع القراءات التي كانت مروية أو كان يعلمها الصحابة في عصرهم، وهي الأحرف الموجودة في وقت الصحابة، فجمعها في هذه الصحف شيء. بعد كده نتكلم على جمع عثمان، ونبين ما الفرق بين جمع عثمان وجمع أبي بكر إن شاء الله المرة القادمة إن شاء الله. وربنا يستعان إن شاء الله ممكن المرة القادمة بعد ما خلصت جمع عثمان، وجمع عثمان إن شاء الله مفيش كتير، حوالي 15 بيت تقريبا شيء. إن شاء الله ممكن ندخل على باب فرش حروف، وحسب طبعا ظروف الوقت ان شاء الله شيء. وان شاء الله احنا هي قصه، فمش مش هتطول معانا القصه ان شاء الله، من قصه جمع عثمان قصه، وبعد كده هنرد على بعض الشبه التي ذكرت في جمع عثمان شيء. في بعض الشبه ذكرها بعض المشككين في القران، هنرد على هذه الشبه شيء، بعض طعن في القران، وطعن في بعض الالفاظ او بعض الاقوال التي ذكرت عن عثمان شيء، فهنرد على هذه الشبهة إن شاء الله في المرة القادمة. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت.